بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أهلا بكم يا جماعة في قناة عالم الزراعة. معاكم مهندس أحمد السعيد. موضوعنا النهاردة يا جماعة استكمالا للحلقة السابقة اللي بدأنا فيها سلسلة الأسمدة والتسميد، وقلنا في الحلقة السابقة إيه هي العوامل اللي أنت لازم تحطها في الاعتبار لما تيجي تعمل برنامج تسميد للنباتات اللي موجودة عندك في المزرعة، أو إنك أنت تسمد أي نبات موجود عندك في المنزل. اتكلمنا يا جماعة عن العوامل دي وذكرناها. النهاردة نمسك كل عامل كده مع بعض ونبدا نفصل العامل ده ونتكلم عليهم بالتفصيل. اول عامل معانا يا جماعه وهو العناصر الغذائيه اللازمه او الضروريه لنمو النبات، وقلنا انه العناصر دي 16 عنصر غذائي، وفي بعض العناصر الاخرى الصغرى الضروريه لبعض النباتات وغير ضروريه لبعض النباتات الاخرى، وان شاء الله نتكلم عن العناصر الصغرى الخاصه دي في فيديو خاص، زي السيليكون مثلا، زي الصوديوم، زي الالومنيوم، زي الجاليوم. دي برضو عناصر بتبقى مهمه لبعض النباتات يا جماعه ولها دور كبير في بعض النباتات، هنتكلم عليها ان شاء الله في فيديو خاص. احنا النهارده يا جماعه هنتكلم عن ال 16 عنصر غذائي، نبدا نتكلم عليهم كده عنصر عنصر ونشوف اهميه ودور كل عنصر. احنا قلنا ان العناصر دي يا جماعه 16 عنصر، منهم 3 عناصر مش بايدينا، دول بايد ربنا، اللي هو الهيدروجين والاكسجين والكربون. وبعد كده عندنا العناصر الكبرى وعندنا عناصر متوسطه وعندنا عناصر صغرى. العناصر الكبرى يا جماعه اللي هي النيتروجين والفوسفور والبوتاسيوم. نبدا نتكلم النهارده كده يا جماعه على النيتروجين عشان ما اطولش على حضراتكم. عنصر النيتروجين يا جماعه هو احد اهم العناصر الكبرى اللي النبات بيحتاجها بكميات كبيره في خلال مراحل النمو كامله، مش ما نقدرش نستغنى عنه يا جماعه في اي مرحله من مراحل النمو. عفوا، يعني محدش يقول لك انت في مرحله التزهير ما تضيفش عنصر نيتروجين، او في مرحله العقد والاسمار ما تضيفش عنصر النيتروجين، ولكن بنستخدمه بكميات قليله في هذه المراحل. ولكن في مرحله النمو الخضري ببدا استخدم النيتروجين بمعدلات الى حد ما كبيره عشان اعمل مجموع خضري كويس. طيب ايه هو عنصر النيتروجين ده يا جماعه، وايه اهميته ودوره في النبات؟ عنصر النيتروجين يا جماعه من اكثر العناصر وفره في على وجه الكره الارضيه، ولكن دايما تلاقي عندك نقص عنصر نيتروجين في النبات، وهقول لحضرتك ليه او سبب المشكله دي ايه. عنصر النيتروجين بيتوفر في بي اتش من 5.5 الى 8، يعني لو بي اتش التربه عندك من 5.5 ل 8 هتلاقي عنصر النيتروجين موجود عندك ومتيسر في التربه بشكل كويس. لو بدا يزيد البي اتش او بدات قلويه التربه تبقى اعلى من 9 يا جماعه هتلاقي عندك عنصر النيتروجين هيترسب في التربه ويصعب على النبات امتصاصه. كمان لو قل البي اتش يا جماعه، لو التربه كانت حامضيه بشكل كبير، لو قلت عن 5 هيبدا برضو يقل، يبقى يظهر عندك نقص عنصر نيتروجين بشكل كبير على النبات اللي موجود عندك. طيب ايه هي اهميه ودور عنصر النيتروجين بالنسبه للنبات؟ عنصر النيتروجين يعتبر يا جماعه المكون الاساسي للبروتين النباتي، المكون الاساسي للبروتين النباتي. كمان عنصر النيتروجين احد المكونات الاساسيه والرئيسيه لتكوين جزيء الكلوروفيل، اللي هو بيدينا اللون الاخضر يا جماعه الجميل اللي احنا بنشوفه على النبات. كمان عنصر النيتروجين بيدخل في تكوين بعض الفيتامينات والانزيمات الضروريه والهامه لجميع مراحل نمو النبات اللي موجود عندنا. طيب عنصر النيتروجين بيشكل قد ايه بقى يا جماعه؟ من ال 8% اللي احنا قلنا عليهم بيشكل اكبر نسبه عن باقي العناصر. يعني عنصر النيتروجين لوحده يا جماعه بيشكل 2% من ال 8% اللي احنا اتكلمنا عليهم. يعني الاكسجين والهيدروجين والكربون يشكلوا 92% من تكوين النبات، وعنصر النيتروجين لوحده بيشكل 2% من ال 8% اللي باقيين عندنا. فده بيبين لك قد ايه عنصر النيتروجين هام جدا للنبات بتاعنا. طيب عنصر النيتروجين يا جماعه يوجد في التربه في 3 صور. الصوره الاولى وهي مركبات النيتروجين العضويه، والصوره الثانيه صوره النترات، والصوره الثالثه يوجد في الصوره الامونيوميه. طيب ايه هي المصادر اللي انا بستخدمها عشان احصل على عنصر النيتروجين؟ يعني اجيب ايه يا جماعه استخدمه في التسميد للحصول على عنصر النيتروجين؟ عندنا يا جماعه نوعين من الاسمده، عندنا اسمده بطيئه الذوبان في الماء، وعندنا اسمده سريعه الذوبان في الماء.
يبقى الاسمده سريعه الذوبان في الماء هي دي اللي بستخدمها يا جماعه مع مياه الري. لو انا عندي نقاط وهستخدم اي مصدر من المصادر اللي انا هذكرها لحضرتك دي، هتستخدمها مع مياه الري، وهي الاسمده سهله الذوبان في الماء. والاسمده بطيئه الذوبان في الماء ببدا اضيفها في الخدمه الكيماويه اللي انا بضيفها في اول الزراعه مع خدمه التربه. طيب ايه هي الاسمده سريعه الذوبان في الماء؟ عندنا يا جماعه اليوريا اللي بتحتوي على 46.5% ازوت، عندنا نترات نشادر تحتوي على 33.5% ازوت، عندك برضو نترات الكالسيوم دي احد مصادر النيتروجين، عندك نترات البوتاسيوم احد مصادر النيتروجين، عندك الماب، وعندك حامض النيتريك. يبقى نترات النشادر، اليوريا، نترات الكالسيوم، نترات البوتاسيوم، الماب، حامض النيتريك. طيب عندك برضو اسمده بطيئه الذوبان دي اللي ممكن استخدمها في خدمه التربه زي سلفات النشادر. دول كانوا المصادر اللي انا هحصل منها على الازوت اللي انا هستخدمه في التسميد بتاعي. طيب نيجي بقى يا جماعه لنقطه مهمه جدا، وهي اعراض نقص عنصر النيتروجين. ايه هي اعراض نقص عنصر النيتروجين؟ اتكلمنا قبل كده يا جماعه عن اعراض نقص عنصر النيتروجين في فيديو سابق، برضه هسيب لك الفيديو في حرف الاي، ولكن برضه هقول الكلام ده برضه في كلمتين في عجاله كده سريعه. عنصر النيتروجين يا جماعه ممكن يسبب لك ضعف عام في النبات او اصفرار عام في اوراق النبات. طيب اميزه ازاي يا باشمهندس؟ حضرتك زي ما قلنا يا جماعه دايما بيظهر في الاوراق السفليه للنبات، ومحدش يمسك دايما الساق الرئيسيه بس يقول لك اصل هو طب مش باين في الساق الرئيسيه. ممكن ما يبقاش باين في الساق الرئيسيه يا جماعه. احنا زي ما قلنا قبل كده هتاخد اي فرع او اي ساق من النبات وتبدا تاخد الجزء السفلي من الساق ده. لو لقيت اصفرار عام في الاوراق يبقى ده على طول نقص عنصر النيتروجين. كمان يا جماعه الافراط في تسميد عنصر النيتروجين ممكن يعمل لك مشاكل كبيره، ممكن يعمل لك سروله في النبات، ممكن كمان يخلي الورقه لونها اخضر غامق بشكل كبير، وبتكون الورقه غضه واكثر عرضه للاصابه بالامراض الفطريه والحشريه. فنخلي بالنا يا جماعه كمان الافراط في عنصر النيتروجين ممكن يؤدي الى عمل مجموع خضري كبير جدا على حساب المجموع الثمري وحساب المجموع الزهري. فنركز قوي يا جماعه في عنصر النيتروجين ده. طيب يا جماعه احنا اتكلمنا عن عنصر النيتروجين واهميته ودوره للنبات، كمان ايه هو النسبه اللي بيشكلها من 8% من العناصر الغذائيه اللازمه او الضروريه لنمو النبات. كمان اتكلمنا على الوسط الامثل اللي بيتوفر فيه عنصر النيتروجين، ودي من اهم الحاجات يا جماعه اللي لازم تركز فيها. بي اتش التربه، تركز يا جماعه في الكلام ده، وزي ما اتكلمنا قبل كده وشرحنا في حلقه سابقه، وهسيب لك برضو الفيديو ده في حرف الاي اللي هو التربه الحامضيه والتربه القاعديه، وايه هي العناصر اللي بترسب في التربه الحامضيه وايه هي العناصر اللي بترسب في التربه القاعديه. كمان اتكلمنا يا جماعه عن مصادر النيتروجين، وتركز يا جماعه في الكلام ده انك تبقى عارف ايه هو المصدر اللي انت هتستخدمه في التسميد. يعني انا ما بفضلش انك تجيب سلفات نشادر وتحطها مع مياه الري، خصوصا لو انت بتشتغل نقاط. سلفات النشادر يا جماعه حاول تستخدمها في خدمه التربه مع الكبريت الزراعي ومع السوبر فوسفات في الاول خالص قبل الزراعه، او انك انت ممكن تحطها في خدمه التربه لو انت بتحط اشجار هتحطها، ممكن تحطها مع السماد العضوي اللي انت بتخدم بيه الشجره في الخدمه الشتويه. اتكلمنا برضو يا جماعه عن نقص عنصر النيتروجين، وتركز قوي يا جماعه عن اعراض نقص عنصر النيتروجين. ودايما يا جماعه ما تزودش في التسميد بعنصر النيتروجين لان ده ممكن يعمل لك مشاكل كبير. يبقى الافراط في عنصر التسميد يا جماعه زي ما قلنا بيخلي الاوراق عندك غضه واكثر عرضه للاصابه بالامراض الفطريه والحشريه. كمان بيعمل لك ظاهره مشكله كبيره جدا، وظاهره اسمها ظاهره السروله. ممكن يعمل لك سروله في النبات، بتلاقي النبات يبدا يزيد في الطول عندك، وتلاقي الاوراق اللي عندك اوراق صغيره واوراق مش كبيره. كمان الزياده في عنصر النيتروجين يا جماعه على حساب الفوسفور والبوتاسيوم بتعمل لك مشاكل في التزهير، كمان بتقلل من نضج الثمار. بكده يا جماعه نكون اتكلمنا عن اول واهم عنصر من العناصر الكبرى اللي ذكرناها اللي هو البوتاسيوم والنيتروجين والفوسفور. ان شاء الله في الحلقه القادمه نتكلم عن عنصر اخر. اتمنى ان اكون قدرت اقدم لكم معلومه مفيده النهارده، واتمنى الاشتراك في القناه ولايك يا جماعه للفيديو، وشاركوا يا جماعه الفيديو على قد ما تقدروا عشان الناس تستفيد من المعلومات دي. وشكرا لحضراتكم، تحياتي.